السلام عليكم. هذا الفيديو راح اشرح سيكشن 13.6 اللي هو vibration of a circular membrane او تذبذبات غشاء دائري. الغشاء الدائري ممكن نطلع عليه هيك بكون مثبت من الاطراف، طبعا هو راح يكون زي راس الطبلة مثلا، ونشوف كيف بترتفع وبتنخفض اهتزازاتها. هسه هاي موجة، فهيك بتتبع معادلة الموجة اللي هي البلاسيان ل زد يساوي 1 على في تربيع سرعة الموجة في المشتقة الثانية لزد بالنسبة لتي. ايش بساوي؟ زد بفرضها حاصل ضرب اقترانين اتش للار ثيتا للاشياء للابعاد المكانية، كيو للتي. بعدين بفصل هاي المعادلة، بعوض، فبصير عندي كيو في البلاسيان ل اتش يساوي 1 على في تربيع في اتش طبعا في المشتقة الثانية لكيو بالنسبة لتي. بقسم على كيو اتش بصير عندي البلاسيان ل اتش على اتش يساوي 1 على في تربيع كيو في المشتقة الثانية لكيو بالنسبة لتي. مع انه هذا فقط للمكان، هذا فقط للزمان، لازم يساوي بعض ويساوي الثابت بسميه سالب كي تربيع. باخذ جزء الزمان احله، بضرب وبنقل على الجهة الثانية، المشتقة الثانية لكيو بالنسبة لتي زائد في تربيع كيو كي تربيع تساوي 0. هاي المعادلة حلناها كثير. كيو بطلع ايش حلها؟ اما ساين كي في تي او كوساين كي في تي. بعدين نروح للجزء المكاني من المعادلة اللي هو البلاسيان اتش على اتش يساوي سالب كي تربيع. نضرب وبننقل على الجهة الثانية، البلاسيان ل اتش زائد اتش كي تربيع يساوي 0. بكتب البلاسيان بالسفيريكال كوردينيتس، فبصير عندي 1 على ار في المشتقة بالنسبة لار المشتقة اتش بالنسبة لار زائد 1 على ار تربيع في المشتقة الثانية لاتش بالنسبة لثيتا زائد اللي هو هذا الحد اتش كي تربيع يساوي 0. هسا ايش بساوي؟ باخذ اتش بفرضها انها حاصل ضرب اقترانين اف للار في جي للثيتا. لما اعوض هنا واقسم على اف جي، هاي المعادلة اللي بتصفي عندي هي نفسها المعادلة اللي حليناها في السكشن الماضي. فايش طلع حلول معنا بالسكشن الماضي؟ اف الار طلعت البيزل فانكشن ان لا كابيتال كي في ار. طبعا هون كابيتال كي اللي هي نفسها هاي، وايش طلع عندي؟ جي ثيتا تساوي اما ساين ان ثيتا او كوساين ان ثيتا. هسا برجع بلاقي ايش الحلول الكاملة عندي، او قبل ما الاقي هيك نتذكر الكي، مع انه حكيت انه هذا راح يكون مثبت من الاطراف، فزد لما ار تساوي اي راح تكون 0. فبما معنى هذا الحكي انه كي كابيتال كي في اي لازم تكون 0 من اصفار البيزل فانكشن، فكي في اي المفروض تساوي سمول كي اللي هي اصفار البيزل فانكشن، فكابيتال كي تساوي سمول كي على اي. فبعوض زد بلاقيه ايش؟ البيزل فانكشن لسمول كي في ار على اي في اما ساين ان ثيتا كوساين ان ثيتا او لينير كومبينيشن منهم في ساين سمول كي، ببدل كابيتال كي اللي هون في سمول كي على اي
في في تي على A في كوساين كي في تي على A. فمنلاحظ هذا هو الحل للمعادلة اللي احنا معنا. هسا ممكن نشوف ايش هي الفريكونسيز او الترددات لهاي الطبلة، زي ما طلعنا الترددات للسترينج او الخيط. هسا لو كيف بدنا نطلع الترددات، ميو هي تساوي 2 باي على اوميجا، او عفوا اوميجا على 2 باي. فهاي الاوميجا ايش هي؟ اللي هي بيجي الكمشة اللي مع تي اللي هي كي في في على A تساوي كي في في على 2 باي A. ايش معنى هذا الحكي؟ معناته لو بدي ميو ام، طبعا نرمز لها ام ان لانه انا عندي عدد اصفار الصفر نرمز له بام ان، تساوي كي ام ان في في على 2 باي A. معنى هذا الحكي كل صفر له تردد معين، وبما انه اصفار البيزل فانكشن هي مش مضاعفات اعداد صحيحه للصفر الاول، فبمعنى هذا الحكي انه الترددات مش مضاعفات الترددات الاولى. لو نتذكر بالسترينجز كان التردد الثاني وبكل بساطه ضعف التردد الاول، لكن هون الحكي هذا مش صحيح، لانه كي صفر واحد اللي هو الصفر الأول للبزل فانكشن صفر لا يساوي نص كي صفر 2، أو يعني 2 كي صفر 1 لا يساوي كي صفر 2، طبعا لا يساوي. فعشان هيك نحكي إنه مثلا الفايولين أو الكمان موسيقي أكثر من الطبلة، لأنه فيه هاي الخاصية. أما الطبلة بنشوف إنه الترددات فيها غير منتظمة. وبنشوف هاي بعض المودز اللي الكتاب راسمها. في الرسم بنلاحظ في بعضهم له زائد وناقص، هذا بكل بساطة إنهم بتحركوا عكس بعض. فلما واحدة بتكون ترتفع للأعلى، الناقص بيكون يرتفع للأسفل، ينزل للأسفل، ولما الناقص يرتفع للأعلى الموجب بينزل للأسفل. هذا معنى هذا الحكي. هسا قبل ما افرجيكم السيميوليشنز لهاي المودز النورمال مودز تاعون الطبلة، بدنا نشوف منلاحظ انه في بعض المودز خصيصا اللي بيكون فيهم كي 02 او كي 12 بنشوف انه في دائرة الخارجية اللي احنا مثبتينها، لكن برضو في دائرة داخلية. هاي الدائرة ما بترتفع او بتنزل، اسمها نودال لاينز أو خطوط عقدية. هسا ليش هاي الخطوط أو ليش هاي الدائرة موجودة؟ كيف ممكن نقدر نثبتها؟ هسا بكل بساطة الاقتران مثلا بيكون جي صفر ل R في كي 02 على A. كيف ممكن من الرياضيات نشوف إنه هذا مش فقط بصفر لما R تساوي A، وفقط لما R تساوي منطقة في النص، أو يعني بين A وصفر. هسا بكل بساطة بعرف إنه K 01 هو كقيمة أقل من K 02. هذا فقط منطق، لأنه هذا الصفر الأول هذا الصفر الثاني، أكيد هذا أكبر. فلو لقيت إنه الراديوس كان A في K 01 على K 02، هذا الراديوس أقل من A، لأنه هذا كسر راح يكون أقل من 1، لما أضربه في A راح يعطيني راديوس أقل من A. فدائرة بين الصفر وبين A راح يكون هالقد الراديوس تاعها. فلما أعوض هنا إيش راح يصير عندي؟ البزل لا بدل R راح أعوض هاي القيمة A في K 01 على K 02 في K 02 على A. فبنلاحظ K 02 بنشطب مع K 02، A بتنشطب مع A، وبتصفي J بتصفر بسبب الصفر الأولاني. فعشان هيك بنقدر نثبت إنه في كمان دائرة راح تكون صفر. ولو كنت بتعامل مع الصفر الثالث بنفس الطريقة بقدر أثبت إنه في دائرتين راح يصفروا ما راح ينزالوا. هسا هذولا وفي نقطة قبل ما أفرجيكم السيميوليشنز، إنه النورمال مودز صعب كثير نجيبهم عمليا، لكن لو شفنا رسمة معقدة
اللي هو الكتاب معطي مثال، معطي طريقة إنه لو رمينا تراب على هاي الطبلة وشفناها وهي بتستخدم بمود معقد، نقدر نلاحظ إيش هي النودال لاينز أو الدوائر والخطوط اللي ما بيرتفع عندها، وبنقدر من خلال هاي العقود اللي هي بتجمع عليها التراب لأنها ما بترتفع أو بتنزل، نقدر من خلالها نحلل المودز ونشوف كيف نشوف إيش مكونات هاي الموجة المعقدة عمليا. أما بالنسبة للسيميوليشنز فسويت سيميوليشنز للنورمال مودز اللي الكتاب معطيهم. هي السيميوليشن الأولى للمود الأول اللي هو طبلة بسيطة بترتفع وبتنزل. هي الثاني اللي هو مقسم نصين، نص بيطلع نص بنزل. هي الثالث اللي هو فيه دائرتين، دائرة خارجية دائرة داخلية، النص وبتحركوا عكس بعض طبعا. هي دائرة الرابعة اللي هي فيها زي 4 أجزاء بتحركوا عكس بعض. وفي النهاية هي رسمة مثلا سويت فيها linear combinations لهذول النورمال مود زائد مود استخدمت فيه الصفر السابع للبزل فانكشن، فبنشوف كيف معقدة طلعت.